وانا في ضفادع والله العظيم في ضفادع هيك قال لك لي قال لك في ضفادع. هاي منطقة صغيرة بريف اللاذقية، منطقة جميلة جدا بتعكس الجمال الساحلي، بتعكس جمال ريف اللاذقية، الجمال الطبيعة اللي حاول بشار الأسد يدمره من براميل متفجرة وقذائف وطيران حربي ومروحي. هون المنطقة بقصدها سكان ريف اللاذقية لينسوا شوي جو الحرب وجو القتل وجو الدمار.